ليبيا تسير في الاتجاه الصحيح. بهذه الكلمات وصف الأمين العام للأمم المتحدة الاتفاق الليبي الذي عقد في جنيف بعد 5 أيام من المحادثات المكثفة وسنوات من الصراع بين الفرقاء، لينتهي بوضع حكومة انتقالية عليها نقل البلاد إلى بر الأمان بعد سنوات من الحرب والخراب. فما هو الاتفاق الليبي الذي صوت عليه الليبيون في جنيف؟ وما الذي سيتغير الآن؟ بعد أيام من المفاوضات وأشهر من النقاشات سبقها اتفاق لوقف إطلاق النار في أكتوبر من العام الماضي، اختار ملتقى الحوار السياسي الليبي المنعقد في جنيف برعاية الأمم المتحدة في 5 فبراير من عام 2021 حكومة مؤقتة للبلاد عبر التصويت الذي وضع على رأسها محمد المنفي رئيسا للمجلس الرئاسي وعبد الحميد دبيبة رئيسا للوزراء، كما ضمت القائمة عضوي المجلس موسى الكوني وعبد الله اللافي. المفاجأة كانت بفوز القائمة الثالثة والتي حصلت على 39 من أصل 73 صوت. الفوز جاء في ظل منافسة مع القائمة التي سميت بقائمة التوازنات الدولية، والتي تضم 2 من أقوى السياسيين في ليبيا، هم رئيس برلمان الشرق عقيل صالح ووزير الداخلية في حكومة الوفاق فتحي باشاغا، والتي حصلت بدورها على 34 صوتا في فرق بسيط عن القائمة الناجحة. القائمة الفائزة ضمت شخصيات جديدة نوعا ما على الساحة الليبية. الأول هو رئيس المجلس الرئاسي محمد المنفي، الذي عمل سابقا سفيرا لحكومة الوفاق الإخوانية في اليونان، وطرد من اليونان على إثر اتفاقية ترسيم الحدود البحرية بين حكومته وتركيا، وترجع أصوله إلى قبيلة المنفي شرق ليبيا، وكان عضوا سابقا في المؤتمر الوطني العام، ويعرف أنه من الموالين والعاملين مع حكومة الوفاق الإخوانية في ليبيا، كما يعرف بمعارضته لبرلمان الشرق والمشير خليفة حفتر. أما رئيس الحكومة وهو عبد الحميد دبيبة فتعود أصوله لمدينة مصراتة غرب ليبيا، وهو رجل أعمال معروف ومدير الشركة الليبية للتنمية والاستثمار القابضة حاليا، وقد سعى منذ فترة ليحل مكان فائز السراج في حكومة الوفاق الإخوانية. أما النائب موسى الكوني فهو نائب سابق بالمجلس الرئاسي لحكومة الوفاق، وانسحب منها بسبب ما وصفه عدم وفاء المجلس بالتزاماته. أما النائب عبد الله اللافي فهو عضو في مجلس النواب، وذلك عن مدينة الزاوية غرب ليبيا. نتائج الانتخابات لاقت ترحيبا داخليا ودوليا واسعا، وكان على رأسهم المرشحون الخاسرون والمشير خليفة حفتر، بالإضافة لرئيس حكومة الوفاق فائز السراج. كما رحب كل من الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة بالاتفاق، ودعوا ببيان مشترك الجهات الفاعلة في ليبيا إلى تسليم السلطة بشكل سلس للسلطة الجديدة. الحكومة الانتقالية الجديدة لديها الكثير من المهام لتنفيذها، على رأسها تشكيل حكومة وزارية جديدة خلال مدة 21 يوم من بعد الاتفاق، يكون فيها حصة النساء 30%، ويجب أن يصادق البرلمان الليبي عليها لتكون قادرة على تنفيذ مهامها. وفي حال رفض البرلمان فعليهم العودة للملتقى في جنيف من جديد. كما ستقود عملية مصالحة وطنية شاملة تدعم اتفاق وقف إطلاق النار بالكامل، وتعيد لملمة الفرقاء في الساحة الليبية، وهو الأمر الذي يتطلب إجراءات عدة يأتي في أولوياتها انسحاب جميع القوات الأجنبية والمرتزقة من ليبيا. كما ستكون المسؤولة على الإشراف على الانتخابات البرلمانية والرئاسية المقرر عقدها في ديسمبر من عام 2021 لتفضي في النهاية لحل جذري للصراع في ليبيا. ولكن دعونا نتوقف للحظة، ما الذي يحدث في ليبيا؟ منذ سقوط نظام معمر القذافي عام 2011 دخلت ليبيا في حالة من الفوضى العارمة، فبعد إنهاء النظام السابق انهارت سريعا معه مؤسسات الدولة، وفقدت السيطرة تدريجيا على البلاد بالكامل، لتخرج ميليشيات مسلحة في مختلف المناطق غلب عليها الطابع القبلي في البداية، وساعد ذلك على ظهور جماعات إسلامية متشددة، من بينها كانت فصائل من تنظيم داعش
لتتحول ليبيا بذلك إلى ساحة صراع بين ميليشيات غير قانونية، وذلك في ظل غياب أي جسم حكومي حقيقي وغياب سلطة الدولة في ليبيا كلها. بحلول عام 2014 عاد المشير المتقاعد خليفة حفتر إلى ليبيا، وهو خصم القذافي القديم الذي عاش لسنوات طويلة في الولايات المتحدة ليؤسس الجيش الوطني الليبي الذي تعهد منذ اليوم الأول بتحرير البلاد من المتطرفين وإعادة توحيد ليبيا من جديد. جسم عسكري قوي بقيادة جنرال متمرس لقى ترحيبا دوليا وعربيا في ظل غياب أي جسم يمكنه تنفيذ ما يعد فيه، لينطلق في معاركه من شرق ليبيا. بعد عامين تحديدا شكلت حكومة الوفاق الوطني بدعم أممي غرب ليبيا، والتي تعود تبعيتها للإخوان المسلمين دون النظر لخليفة حفتر والجيش الوطني، ما أدى لتشكل معسكرين في الشرق والغرب سرعان ما تواجه في عدة معارك وسط محاولات دولية لعقد مفاوضات تنهي الصراع بينهما، لكنها باءت بالفشل في كل مرة. حكومة الوفاق الإخوانية سارعت بعد ذلك لنيل الدعم من تركيا، وعقدت معها عددا من الاتفاقيات الأمنية والعسكرية، ومن بينها كانت اتفاقية ترسيم الحدود التي أغضبت اليونان ومعها عدد من الدول الأوروبية. ومن ثم مررت تركيا قرارا عبر البرلمان لإرسال وحدات من جيشها لليبيا، وذلك لدعم حكومة الوفاق هناك، ثم جندت مقاتلين سوريين للقتال معها، وأنشأت قواعد لها في غرب ليبيا لتثبت بذلك موطئ قدم لها في شمال أفريقيا، وتكون من المستفيدين من ثروات البلاد النفطية في حال نجحت بالإبقاء على حكومة الوفاق فيها. تقول تركيا اليوم أنها لن تنسحب من ليبيا، والسبب أنها دخلت باتفاقيات قانونية مع حكومة معترف بها دوليا، وأن تواجدها سيستمر حتى تأمين الاستقرار في البلاد على حد وصفها، فيما يأتي على عاتق الحكومة الانتقالية الجديدة إخراج أي قوات أجنبية أو ميليشيات مسلحة لتكون قادرة على تأمين البلاد بالكامل بالفعل. فهل ستنجح الحكومة الجديدة بحل كل تلك المشاكل؟ أم أن الصراع سيبقى مستمرا في ليبيا؟